Bonjour, aujourd'hui on va voir la correction de fin de formation 2017, la partie ASP.NET variant 2 jour 2. Alors, la base de données indique 5 tables, certificat, auteur, société, innovation et activité. On a déjà créé ça. Voilà le diagramme de base de données. On va directement la partie ASP.NET qui est dans le dossier 3. La première question, qui te une page maître avec un menu de navigation, les rédige les pages web les le projet. Le nom de projet, clic droit, ajouter, ou ajouter page maître web forms. تقدروش modifier le nom نخليه كيما هو. Voilà la page ديالي تكريات. فبالنسبة لاباج ماتر كتكريا دو كود HTML and CSS وهاد لابارتي ديف ما كتموديفياش كتبقى ستابل. فانا ديجا كريت لو كود باش ما نطولش عليكم. غادي ندير دو كوبي كولي، غادي نجي قبل من لو ديف et après le div. هاد لابارتي ديال CSS. فغادي نخلي لكم لو كود في الديسكريبسيون سي vous voulez تقدروا تخدموا به. فوالا. فدابا كيبقى خاصني لو ميني د نافيغاسيون. غادي نجيبو من الكاتيجوري نافيغاسيون اللي عندي في البواط دوسي وغادي نحطو في لاباج ديالي. نقدر نموديفيه في لا فورم ديالو. انا ردو كلاسيك باغ اكزومبل. وهكا كنكونو سالينا لا كيسيون الاولى. دونك دابا il se fait que chaque fois نجاوب على شي كاستيون نجي ليها مع هاد لو ميني د نافيغاسيون ديالي باش نقدر نديبلاصا ما بين لي كاستيون. غنشوفو دابا لا دوزيام كاستيون كيطلبوا منا اون باج ويب d'authentification. Une fois l'utilisateur يدخل le numéro d'activité ou le mot de passe correct, il s'évite vers une autre page qui contient toutes les informations qui concernent l'activité connectée ainsi que le nombre d'innovations qui la concernent. فهنايا خاصنا نشوفو واش عندنا une relation ما بين la table activité و la table innovation باش نديرو واحد الانر جوين في لا راكيت ديالنا وغادي نخدمو حتى بلي سيسيون لحقاش قالوا لينا les informations qui concernent l'activité connectée ماشي اي activité mais l'activité connectée. فغادي نمشيو نتاكدو في لا باز دوني عندنا relation ما بين لي دو تابل فيمكن لينا نديرو انر جوين باش نجبدو le numéro d'innovation. غادي نمشيو لو نون دو بروجي باش نكريو واحد الويب فورم اجوتي وغادي ناجوتيو ويب فورم avec page maître. دو البال ماشي ويب فورم عاديه مي avec page maître. فوالا لاباج ديالي تانتيغرات من لاباج ماتر. فاول حاجه باش ما تنساوش ديما اي باج ويب فورم كرييتوها ليوها مع المنيو د نافيغاسيون. فغنمشيو موديفيي لي زيليمون دو منيو وغادي ناجوتيو في لو تكست غادي نكتبو page d'authentification. بما ان لو منيو ديالنا على شكل ديال ليان هايبر تكست فخاصنا ضروري نليوه مع واحد اليو ار ال. غنمشيو لا بروبريتي navigate url وغادي ناجوتيو web form 1 وغادي نمشيو للويب فورم ديالنا غادي نانسيريو فيها واحد لو طابلو دو 3 لين. لوبجيكتيف ديال هاد الطابلو كيقاد لينا لا ستركتور ديال لاباج ديالنا. فاحنا عندنا نيو اكتيفيتي وعندنا لو مود باس. غادي ناجوتيو جوج ديال لي تكست بوكس لو تكست بوكس الثاني كيخصو يكون لو مود ديالو
باسورد. فغنمشيو لا بروبريتي تكست مود وغادي نردوها باسورد، وغادي ناجوتيو بوطون. غادي نسميوه سو كونيكتي. غنديرو دوبل كليك، واول حاجه كيخصنا نزيدوها هو النيم سبيس اللي هو using system.data.sql client. انا ديجا كريت لو كود باش ما نطولش عليكم، فغادي ندير دو كوبي كولي و جو في اسايي باش نشرح لكم. هنايا بوين فيرغول. فاول حاجه درتها حليت لا كونيكسيون، وفي لا كوموند عطيت لا راكيت ديالي اللي فيها inner join ما بين لا طابل activité و لا طابل innovation. pardon. where numéro d'activité اللي عندي في لا باز دوني هو اللي يكون مكتوب في تكست بوكس 1، و لو باسورد اللي عندي في لا باز دو دوني هو اللي يكون عندي في لو تكست بوكس 2. حطيت لا كوموند ديالي في واحد الداتا ريدر، قلتلو واحد لا كونديسيون اون فوا الداتا ريدر تقرا يتحلوا ليا هاد لي سيسيون، وكل سيسيون يحط ليا فيها انفورماسيون من لا طابل اكتيفيتي ولا طابل انوفاسيون. فالسيسيون الاولى يحط ليا فيها نيميرو داكتيفيتي، درت int بوين بارس باش درت لا كونفيرسيون من varchar لانت. ولا سيسيون الثانيه يحط ليا النون داكتيفيتي، ولا سيسيون الثالثه غادي يحط ليا لو نيميرو دينوفاسيون، ومن بعد غادي يديني لواحد الويب فورم اللي هي ويب فورم الثانيه اللي عاد غادي نكرييها دابا. فهاد الويب فورم شنو غادي يكون عندي؟ غيكونوا عندي دوك لي زانفورماسيون اللي جبت في هادوك لي سيسيون. فغادي اجوتي فيها واحد لو طابلو دو 3 لين، وغادي ناجوتي فيه دي لاب 3 ديال لي لاب. اللاب الاول غادي يكون عندي فيه لو نيميرو داكتيفيتي، اللاب الثاني غيكون عندي لو نون داكتيفيتي، اللاب الثالث غادي يكون عندي نيم ديال لينوفاسيون. غادي نجي لو كود وغادي نحط في كل لابل لا سيسيون ديالو. لابل 1 بوين تكست اتغال، غنمشي نجيب لا سيسيون الاولى اللي هي سيسيون اي دي بوين تو سترينغ. نفس الحاجه بالنسبه كاع لي لابل. لابل الثاني والثالث. هنايا في السيسيون الثانيه عندنا نو، وفي السيسيون الثالثه عندنا نوم. ردوا البال هاد لي نو هادو خصهم يكونوا هما اللي عندنا في لاباز دو دوني كيف ما كاتبينهم زعما في لاباز دو دوني. فغادي نرجع نشوف الويب فورم ديالي واش هي هذيك. فهنايا عندي النوم ديال لاكتيفيتي،
فغادي ندير exécuter. غادي نجي نكتب لو نون عندي activité 1 عندي 1 2 3. هاد لو نون د لاكتيفيتي و لو مود باس غادي تجيبوهم من الباز دوني، يعني نتوما غتكونوا ديجا كرييتو دي طابل و انسيريتيو فيهم دي زوبجي. في لا طابل اكتيفيتي انايا هيا عندي insert into activity وفي الفاليو ديالها عطيتها في النون activity وفي لو مود باس 1 2 3. فغادي نرجع لاباج ديالي، غادي ندير سو كونيكتي. فوالا هو داني لاباج ويب الثانيه اللي فيها لي زانفورماسيون ديالي. كوم سا كنكون ساليت لا كاستيون 2 وندوزو لا كاستيون 3. لا كاستيون 3 عطينا واحد لا كونسترانت، ما عندناش لاكسي ندخلو لحتى شي ويب فورم الا ما كناش ديجا مكونيكتيين. فلو كود ديال هاد لا كاستيون غادي نشوفوه اترافير لي كاستيون سويفون. La question 4, كيطلبوا منا une page web pour ajouter une nouvelle innovation. Avec des contraintes. Le numéro d'innovation doit être supérieur à 2000. يعني غادي نخدموا بcontrôle de validation اللي هو range validator. وطالبين منا le numéro d'activité يكون في une liste، يعني غادي نديرو drop down list. و tous les champs sont obligatoires، يعني غادي نخدمو بالcontrôle de validation اللي هو custom validator. فأول حاجة غادي نكريو واحد لاباج ويب جديدة ajouter، وغادي ناجوتيو web form avec page maître. غادي نانسيريو فيها ان طابلو نديرو فيه 5 لين وغادي نشوفو لي زانفورماسيون اللي عندنا في لا طابل انوفاسيون. عندنا نيوم انوفاسيون ديسكريبتيف وعندنا الريزومي ونيوم داكتيفيتي. فغادي نجيو غادي نديرو نيوم انوفاسيون، غادي نجيو الديسكريبتيف وغادي نزيدو الريزومي et le numéro d'activité. غادي نانسيريو واحد لي تكست بوكس 3 1 وغادي ناجوتيو واحد دروب داون ليست وغادي ناجوتيو واحد لو بوطون اللي غادي نسميوه اجوتي. غادي يبقاو ليا دابا لي كونترول دو فاليداسيون، غادي نلقاوهم في الكاتيجوري فاليداسيون. اول كونترول هو كاستم فاليديتور، غادي نجي لي بروبريتي ديالو، غادي نجي الكونترول تو فاليديت وغادي ندير تكست بوكس 1 وغادي نجي لو ميساج وغادي نكتب ليه باغ اكزومبل remplir tous les champs. وغادي نجي لا كولور غندير هاد لا كولور كيبقى ليا التكست اللي بغيت يطلع لي في الاول هو اتوال و هكا كنكون ساليت. فغادي ندير كوبي كولي ليه الجميع هادو اللي عندي، هاد لي كونترول اللي عندي، وغادي نجي البروبريتي ديال كل وحده وغادي نبدل غير كونترول تو فاليديت.
هادي تكست بوكس 2 وهادي تكست بوكس 3 وهنايا دروب داون ليست. فوالا دابا غادي ندير الكونترول الثاني اللي هو range validation. في لي بروبريتي ديالو غادي نجي الكونترول تو فاليديت وغادي نردها تكست بوكس 1 والديسبلاي غادي نديرو ديناميك وفي الميساج ديغور غادي ندير لا فالور doit être supérieure à 2000. غادي نجي لا كولور وغادي ندير لا فالور مينيموم هما قالوا لينا خاصو يكون supérieur à 2000 يعني اقل رقم يمكن لينا ندخلو هو 2000. لا فالور ماكسيموم نديرو اللي بغيتو حيت ما محددينش ليه وخاصنا نردو لو تيب ديالو اونتي وحتى في لا بروبريتي تكست غادي نديرو اتوال. فدابا كيبقى لينا غير نزيدو لا بروبريتي الاخرى اللي غادي تجمع لينا لي زيرور. غادي نسميوها error نجيو التكست هيدر ديالها وغادي نسميوها error ولا كولور نعطيوها ميم كولور وغادي نزيدو واحد اللابل باش الا دازت لينا لاجوت مزيان يطلع لينا ميساج بلي راه زاد لينا في لاباز دو دوني. نبدلو حتى هو لا كولور فوالا. فدابا غادي نجيو لو كود. اول حاجه كيخصنا ندخلو نيم سبيس اللي هو يوزين سيستم فانا ديجا كرييت لو كود باش ما نطولش عليكم. جو في اسيي غير باش نكسبليكي وندير دو كوبي كولي. غادي نكريي واحد البروسيدور public void نسميها remplir drop وغادي ندير ليها دو كوبي كولي. هنا خصني نزيد واحد لاكولاد. فوالا اول حاجه حليت لا كونيكسيون من بعد عطيت لا روكيت ديالي اللي جبت بها لو نيميرو داكتيفيتي وعطيت لا كوموند لواحد داتا ريدر وقلت له اف ديك الداتا ريدر تقرات فغادي يدير ليا الغومبليساج ديال الدروب داون. الغومبليساج اول حاجه خويت داتا سورس وعمرتها بداكشي اللي عندي في الداتا ريدر وفي داتا تكست فايل عطيت نيميرو داكتيفيتي وحتى في الفاليوم ديالو عطيت النيم ديال لاكتيفيتي وقلت له داتا باند باش تافيشي ليا دروب داون ليست ديالي في لاباج. فغادي نجي للود وغادي نعيط على هاد لا ميثود. غادي ندير if not page one is post back وغادي ندير نعيط على هاد لا ميثود. غادي نجي نيكزيكوتي ونشوف واش الكود ديالي خدام.
فوالا ها هو لو كود مزيان. ها هي دروب داون ليست ديالي عمرات. فدابا غادي نرجع نكمل. غادي دابا نجاوب على لا كيسيون 3 اللي قلنا قبيله ما يمكنش لينا ندخلوا لهاد لاباج ويب هادي الا ما كناش ديجا مكونيكتين. فغادي نقولوا له if session id ما كانتش يعني اتقال نال، غادي يردني لاباج d'authentification. .aspx فوالا. يعني دابا الا تكونيكتا الا ما كانتش مكونيكتيه ليا لا سيسيون غير رجعني الويب فورم ديال لوثنتيفيكاسيون. سينو غادي يديني لاباج ويب ديالي اللي هي ويب فورم 3 وغادي يغومبليغي ليا دروب داون ليست. فدابا غادي نجي الفورم 3 هي منين غادي نيكزيكوتي وغادي نشوف. فوالا كيردني لاباج d'authentification. فخصني ضروري نتكونيكتا. فدابا ملي غادي نجي لاباج ديالي ها هي لاباج ديالي دابا تحلات. دابا غادي نكمل. شنو قالوا ليا دابا؟ خصني ندير لو كود ديال لو بوطون اجوتي. غادي ندير جو كوبي كولي ونشرح لكم اشنو درت. فوالا ها هو لو كود ديال لو بوطون ديالي. فاول حاجه حليت لا كونيكسيون ولا روكيت ديالي درت فيها الانسرت من لا طابل انوفاسيون. جبت كاع لي زانفورماسيون ديالي وحطيتهم في تكست بوكس 1 و تكست بوكس 2 تكست بوكس 3 و دروب داون ليست. كل فالور غتحط في لو شون ديالو. الا دازت لي لا كوموند مزيان غادي تافيشا ليا واحد لو ميساج في واحد اللابل بلي داك لاجوت راه دازت مزيان وغادي يسد لا كونيكسيون. فدابا غادي نيكزيكوتي ونشوف. فوالا رجعني لاباج دو كونيكسيون. ندير اكتيفيتي. فوالا دابا غادي نمشي لاباج ديالي. خصني ندخل اكثر من 2000 وهنايا نكتب نامبورط كوا وهنا كذلك وهنا غادي نختار من داكتيفيتي 3. الا درت اجوتي طلع لي ايرور. علاش؟ لا كلي بريمير عندي معاوده. فانا درت غلط هو انني ما شفتش لا كلي بريمير اللي انا ديجا عندي في لا باز دو دوني. فغادي نجي نشوف لا طابل انوفاسيون. فانا ديجا عندي 2500. غادي نعاود وغادي ندخل فالور كبر من هذيك ومخالفه عليها. ندخل مثلا 3000 وغادي نجي هنا نامبورط كوا هنا كذلك. هنا ندير 3 ندير اجوتي. فوالا ها هي قالوا لي لاجوت دازت مزيان. فدابا كنكون ساليت لا كيسيون 4. وصلنا لا كيسيون 5
كيطلبوا منا اون باج ويب اللي غدير لينا الميزاجور دون انوفاسيون. وهاد لاباج ويب هادي غادي تكون فيها واحد الجريد فيو اللي غادي تافيشي لينا كاع لي زانفورماسيون ديال لا طابل انوفاسيون. و à l'intérieur ديال هاد لا جريد غادي يكونوا عندنا دي بوطون اللي هما سوبريمي موديفيي سيليكسيوني اي فلتري. كل بوطون من هاد لي بوطون عنده ان كود. فاول حاجه غادي ناجوتي واحد الويب فورم في البروجي ديالي. ajouter web form page maître. وغادي نجي اول حاجه قبل ما نبدا نكتب لو كود ديالي وغادي نجي ليها مع المنيو دو نافيغاسيون. بقاو ديما اول حاجه ديروها ملي تكريو شي ويب فورم وتكونوا خدامين فشي بروجي فيه الباج ماتر. اول حاجه ليوها مع المنيو ديالكم نسميوها باج نسميوها ميزاجور انوفاسيون. وغادي نجيو لي URL وغادي نعطيوها ويب فورم 4. لحقاش دابا في الفان فورماسيون تقدروا بكثر ما تبقاو تزربوا تنساو في الاخر ما تزيدوش في لو منيو ديالكم وتضيعوا لي بوين على شي حوايج اللي نتوما عارفينهم وبساطين. فغادي نانسيري واحد الطابلو فيه 5 لين وغادي نعمر فيه الجريد فيو ديالي. غادي نحطها غادي نبدل ليها لا فورم ولا كولور وغادي نموديفي لي كولون ديالو. فغادي ناجوتي 4 ديال لي كولون وغنجي لو شون وغادي ندير تكست هيدر غادي ندير نوم اي حقاش عندي نوم دينوفاسيون. وهنايا هاد لا بروبريتي اللي هي داتا فيلد كيخصني ضروري نكتب نفس لو نون اللي عندي في لاباز دوني. انا ديجا عندي نوم نفس الشيء بالنسبه لهم كاملين. عندي ديسك نتاكد من لو نون غادي نزيد دابا الريزومي واخر حاجه هي نوم داكتيفيتي. غيبقى ليا نزيد لو بوطون سوبريمي. فغنمشي لو شون كوموند فيلد وغادي نزيد سوبريمي. هو في الاصل كيكون على شكل URL ولكن حنايا غادي نردوه بوطون حقاش هما طالبين منا بوطون. وفي التكست هيدر ديالو غادي ندير سوبريمي. غادي ندير جينيري اوتوماتيكمون غادي نحيدها. فوالا هي لا غريد فيو ديالي تكريات. بقى ليا دابا ندير الغومبليساج ديالو. غندير دوبل كليك باش ندخل لو كود وغادي نزيد نيم سبيس اللي هو using system.data.sql client وغادي نكريي واحد لو بروسيدور void نسميه remplir grid وغادي ندير دو كوبي كولي لحقاش انا ديجا خدمت الكود باش ما نطولش عليكم في لا فيديو و جو في اساي غير باش نبقى نشرح. فاول حاجه كرييت لا كونيكسيون وفي لا كوموند ديالي عيدت على كاع لي زانفورماسيون اللي عندي في لا طابل انوفاسيون.
حليت لا كونيكسيون وكرييت واحد داتا ادابتر وداتا سيت. هنا كيخصني نزيد واحد النيم سبيس باش تقرا ليا الداتا سيت ديالي اللي هو using system.data باش تكريا ليا الداتا سيت. ابري جيت للداتا ادابتر وحطيت فيها لا كوموند ديالي، وفي الفايل حطيت لا تابل انوفاسيون في واحد داتا سيت، وعيدت لديك الداتا سيت بالتابل انوفاسيون اللي فيها حطيتها في الداتا سورس. من بعد ديت لا كونيكسيون. دابا غادي نجي للود وغادي نعيد على هاد لا ميثود base is post. هاك وغادي نعيد على لا ميثود ديالي. وغادي نمشي نيكزيكوتي ونشوف واش خدامه ليا. فوالا ها هي الجريد فيو عمرات ليا بكاع لي زانفورماسيون اللي عندي في لاباز. فخاصني اون فوا نكليكي على البوطون سوبريمي تمسح ليا هاد لالين. غادي نرجع لا كيسيون ونشوف بالضبط شنو طالبين. فوالا منين تسيليكسيونا لالين سوبريمي ليا وتافيشي ليا واحد الميساج دو كونفيرماسيون. واخا يعني اول حاجه غادي نجي فغادي نسيليكسيوني لا جريد فيو، غادي نمشي لا بروبريتي وغادي نمشي لا بروبريتي راو ديليتين وغادي ندير دبل كليك. فوالا هنايا غادي نكتب الكود. فباش ما نطولش عليكم غادي ندير دو كوبي كولي جو في اساي باش نشرح لكم. اول حاجه انيسياليزيت واحد لا فاريابل سميتها ا وحطيت فيها الاندكس ديال كل لين. من بعد عاوتاني انيسياليزيت واحد لا فاريابل وحده اخرى اللي هي int وسميتها n. درت فيها لا كونفرسيون ديال لا جريد فيو بلا لين ديالها بالاندكس ديال كل لين وبالكولون اللي غادي نخدم به انا. هنايا في الكولون حطيت الاندكس 0 لحقاش انا النوم ديال لينوفاسيون عندي في الاندكس 0. من بعد حليت لا كونيكسيون وفي لا كوموند ديالي درت لا روكيت delete from innovation where num i عطيتو هاد لا فاريابل n اللي انا ديكلاريتها الفوق. حليت لا كونيكسيون وصيفط لا كوموند ديالي. من بعد عاودت غومبليغيت الجريد فيو ديت لا كونيكسيون وافيشيت الميساج دو كونفيرماسيون اللي طلبوا مني. فبالنسبه لاي.اس.بي.نت الميساج دو كونفيرماسيون كيتافيشا في وسط اون باليس سكريبت. كنجيو دابا نيكزيكوتيو ونشوفو لو كود ديالنا واش صحيح. فوالا ها هي لاباج ديالي. دابا الا جيت نسوبريمي هاد لا لين هادي غنكليكي سوبريمي غيطلع ليا الميساج دو كونفيرماسيون اللي انا ديكلاريت. اوكي فوالا كنشوفو بلي لا لين تمسحات لينا من الجريد فيو.